مساء الخير. واش راكم حباباتي؟ واش راكم ناس الغربة، ناس لانجلتير، ناس لا بلجيك، ناس فرنسا، ناس باريس، نسلموا عليكم بزاف بزاف. ناس كندا، واش راكم مع البرد؟ الحمد لله، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. فوالا اليوم هذا مع الحشيه حبيت ندير لكم بسبوسه ما مانيير، تجي بنينه وتجي شابه اي اونكتويوز. فوالا نبداو دابور بشربات. فوالا نديرو 2 كيسان سكر، هذا الكاس الاولاني، ومن بعد كي طيب شربات نزيدو لها نص كاس ما زهر باش تجي بنينه، تعطي بنه تاع المازر تاني تجي مليحه. هاوليك بزوج كيسان سكر نديرو كاس ماء. فوالا سا ديبون دوك البلاطو تاعكم لا كبير. انا البلاطو تاعي صغير 20 سنتيمتر في 30 سنتيمتر. نحركو شويه هكذا باش يذوب لنا شويه السكر. فوالا حنقعد نحرك حتى غدوه الصباح على حسب الشوفه. نديرو نص قرصه باش تعطي هذيك النكهه تاع قروصيه، ونديرو سور لو فو. فوالا وخلو 20 مينوت ابري بروميير غليه نستناو كي تغلي، كي تبدا تغلي نستناو 15 ا 20 مينوت ونطفو، ونزيدو هذاك نص كاس تاع ما زهر ونخلوها تبرد. نجو للمقادير تاعنا. خبز تونس تاعنا عندنا كاس حليب، نص كاس سكر باسكو انا نديرو نشربوها الوغ كيف تجي حلوه بزاف، نص كاس زيت، كاس دقيق رطب، ونص كاس نواه كوكو، اون بوات دو ياغورت نيمبورط كال ياغورت. وشنو ما فيش الفاكهه، فيه لي قولي تحبوه واش عليه. نديرو اون بانسي سيل بيان سور، لا فاني ولا ليفور باكي ونص، و3 حبات بيض. على بركه الله نبداو. بسم الله. نديرو هذاك نص كاس تاع سكر باسكو هي فيها السكر. شربات باش ما تجيش حلوه بزاف. نضربو بلا باتور، غير هكذا غير بالفوي هكذا تاع اليد. ودعوه خدمتها. نزيدو داك نص كاس تاع الزيت بشويه هكذا. فوالا نزيدو الحليب بشويه، نزيدو ديك العلبه تاع الياغورت تعطي نكهه شابه. une pincée de sel
فوالا لا فاني بشويه دقيق. بعد بالكم يشرب دقيق، ماشي كي تشوفوا هكذا تقولوا ليكيد ما يشربش، يشرب. فوالا لا لوفور نديروها مع نوع كوكو ونخلطو هكذا. فوالا ونديرو بشويه هايليك. دوك ندوزو للبلاطو تاعنا، نحكمو المول تاعنا، نديرو فيه شويه زيت. فوالا عندكم مول كاري، مول ريكتونغل، مول مدور تاع السجاج، نيمبورط. ديروا شويه زيت، طلوا بشويه زيت هكذا، ومن نطلعوا لاباط تاعنا نهبطوها. فوالا بسم الله. ونديروها au four pendant 20 minutes 20 à 25 minutes، ça dépend الفور تاعكم، à 150. هايليك خرجناها وشربناها، ورميت عليها لا نوات كوكو من الفوق، وزدت درت لا ديكوراسيون كيما تحبوا. درت نوات كوكو، درت له كولورون اليمونتير فيرت شرو تاع الحلوى هذا، ديروا شويه فوق نوات كوكو بيض وتخلطوا حتى يولي لكم هكذا خضر. كاين في الغوش، كاين كيما حبيتو. في الغوش جو فو كونساي لا بيتراف كرفجوا حبه بيتراف وعصروها في بابي هذاك، في ان بتي غاز راحت لي والله بالك. في اون غاز هكذا، عصروا هذاك لا بيتراف، عصروها تخرج لكم لو جو تاعها روج. اي فو بوفي فير لا كولوراسيون تاع لا نوا كوكو. لا بروشين فوا نوري لكم الطليه بلو جو دو لا بيتراف، تجي تري بال كولور وتجي ان تري بون غو. فوالا هايديك هانا وسيناها، ديكوريناها. تحبوا ديروا ديكوري بلو زيفيلي، ديروا لا ديكوراسيون بلي سيريس كونفي كيما حبيتو. دوقاتك دوك نروحوا في التقديم نقطعوها ونوريكم كيفاش نقطعوها ونبريزونطيوها. بعد ما قطعناها ودرناها في البلاطو، في الطبسي تاع لا بريزونطاسيون، هايليك جات دو مورسو كبيرين. انا نحب حاجه كبيره، واحد ياكل مورسو يشبع بصحتكم. فوالا ديروها لولادكم، ديروها ليكم، ديروها لحبابكم، شربوا بها قهيوه مع الحشيه. تقعد 2 جور، تقعد هذه تقعد 2 جور، تقعد مليحه مشربه، ما تيبسلكمش. بصحتكم، بالهنا والشفا ان شاء الله.